إخواني أخواتي، السلام الله عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته. إخواني المتتبعين قناة إيموبيلي التازي، في واحد العرض جديد من مدينة حد السوالم ديال واحد الشقة اللي جات في الطابق الأول في ال premier étage. اليوم جبنا لكم عروض ديال شقق متوسطة. المدخل ديال هاد الشقة هو هذا. بسم الله وتوكلنا على الله. هذا هو المدخل ديال الشقة، راك فيه باب blindé. الشقة جات شوكية، كتواجد بجوج بيوت وصالون وحمام وكويزينة équipée. على يدنا ديال اليمين كندخلو la chambre الاول. la chambre الاول هو هذا، تبارك الله finition ممتاز. هنا عندنا la cuisine، la cuisine هي هذه تبارك الله، ركب فيها المجمر ديالها. كاين بلاصة la machine à laver، بلاصة الثلاجة، la housse، finition ممتاز تبارك الله. هنا من la cuisine عندنا la cour، عفوا عندنا balcon. ال balcon هو هذا، الباب ديالو كتخرج من la cuisine كتخرج للبالكون. هنا عندنا حمام، هذا هو الحمام تبارك الله اللي جا متسع، مازال ما ركبش فيه ال sanitaire ولا رشاش ديال الدوش، هما اللي مازالين ما راكبينش. هنا عندنا الصالون، الصالون تبارك الله اللي جا متسع تبارك الله. الشقة جات مشمشة تبارك الله، كيف ما كتشوفوا معنا الشميشة داخلة. الشقة جات شوكية. عندنا ال meuble R plus 3، جوج برطمات في الطاج، finition ممتاز. الشقة قريبة للطريق الرئيسية، المرافق العمومية كلهم قريبة لهاد الشقة. هنا عندنا la chambre ديال النعاس بالدوش ديالو بالحمام، او مازال ما راكبش حتى هو فيه ال sanitaire. ان شاء الله واحد السيمانة يكونوا جاهزة، الشقة تكون جاهزة ان شاء الله. هذا هو بيت النعاس، بيت النعاس حتى هو يطل للشارع، فيه بالكون. وهنايا عندنا بلاكار كيف ما كتشوفوا معنا، finition غزاله تبارك الله. الشقة جات في ال premier étage، شوكيه، كتواجد بجوج بيوت وصالون وجوج حمامات وثلاثة ديال les balcons والكويزينه équipée. شقق ممتازة، ثمن مناسب. المساحة اللي كتبقى لنا في هاد الشقة 73 متر مربع. الوريقات ديالها موجودين، ال titre ديالها. اخواني اخواتي اللي شاف الفيديو ديال هاد الشقة وتواصل معنا نعطيوه المعلومات ديالها كيف ما هي وثمن مناسب. اخواننا ما تنساوش تدعموا القناة وديما نجيبوا لكم الجديد ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله.